السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا متتبعين ديال قناة بغيت نعرف، مرحبا بكم معنا في هذا الفيديو الجديد. هذا الفيديو الجديد ان شاء الله غادي نهضروا فيها على لابليكاسيون او بيان لو سيت جيميل. غادي نحاولوا نقدموا لكم في هذا الفيديو مجموعه ديال الحيل ومجموعه ديال الخدمات اللي كيتميز بها هذا الموقع هذا، واللي غادي تقدر تفيدكم بزاف في الحياه المهنيه ديالكم. دونك ما تبخلوش معنا بالبارطاج بسبسكرايب وتتبعوا معنا في هذا الفيديو ان شاء الله. فمرحبا بكم. دونك هذا الفيديو ان شاء الله كما قلنا ديجا في الاول في ديال الفيديو غادي نحاولوا نهضروا في 4 ديال لي زوبسيون ولا 4 ديال لي سكري ديال جيميل. غنهضروا على لابليكاسيون ستريك اللي هي عباره على اكستنسيون ديال لو نافيغاتور سافاري وكذلك جوجل كروم اللي كتمكننا اننا نحصلوا على واحد لاكيجي دو ريسيبسيون ديال لي زيميل ديالنا. غنهضروا كذلك كيفاش نقدروا ابليكو ان فيتر على لي زيميل ديالنا، ونهضروا كذلك على لابيرسو كيفاش نقدروا نشوفوا لابيرسو ديال لي زيميل ديالنا باش نقدروا ايمون طون حنا كنديفيليو نقدروا نقراو كذلك لو كونتوني. غنهضروا كذلك على فينالمون غنهضروا على كيفاش نقدروا انيوليو ان ميساج ولا ان ايميل ديجا انفويي في واحد لا بيريود ديال ماكسيموم ديال 30 سكوند. ما تبخلوش عندنا بالبارطاج وسبسكرايب في لاشين ديالنا باش يوصلكم كل جديد. دونك بقاو معنا ان شاء الله. دونك اول حاجه غادي نهضروا عليها هي لابليكاسيون ستريك. غادي نحاولوا نانستاليوها باش نقدروا نانستاليوها. غنطابيو هنا ستريك ديال الاولاني اللي غادي يعطينا، غادي ناكسيديو ليه. فوق غناكسيديو غيعطينا لا فاصون، غادي يعطينا لا فاصون باش نقدروا سميتو فوالا كنكليكو على هاد جيت ستريك. دونك هنا كيعطينا لو لين باش نقدروا اجوتي ا جوجل كروم. Voilà. Une fois que tu installes l'application, automatiquement ajouter à l'extension, automatiquement quand tu as la boîte d'email ديالنا اللي كتكون déjà enregistrée هنا في النافيغاتور. هنا اكزامبل عندنا لو كونت ديالي باغ ديفو هو اللي غادي يتحل لنا. فوالا ها هو هنا اون كور دو فيريفيكاسيون. ها هو هنايا طق هو تانستال ديجا هنايا. ها هو هنا غادي يحاول دابا يدخل لا بوîte ديميل ديالي. فوالا ها هو جوجل كيتريشارجا. فوالا نورمالمون ملي كتانستالي هاد لابليكاسيون هادي كتعطينا واحد ليكون هنايا. دونك خصنا نتسناو شويه باش تبان لينا. دونك هي ديجا باينه هنايا، ولكن حنا اللي كتهمنا هي اللي كتبان هنا في هاد الكوتي هذا. فوالا ها هي ديجا هنايا. دونك ملي كتقابلنا هاد لافيشاج ديال هاد لابليكاسيون كندخلوا الباراميتراج ديالها. دونك غير بوغ انفورماسيون بالنسبه لهاد لابليكاسيون هادي راه ما عندهاش غير هاد لو رول ديال اكيوز دو ريسيبسيون على لي زيميل اللي كنصيفطو، انما عندها بزاف ديال لي رول. حنا غادي نكتفيو بهاد لا فونكسيوناليتي هادي اللي غتهمنا. دونك فوالا دونك ملي كندخلوا لهنا دونك كنهبطوا هنا. فوالا هنا كيهمونا غير لو بارامتر de notification، يعني لا فاصون باش غينوتيفينا هاد لابليكاسيون هادي اون كا مثلا الى صيفطتي ان ايميل غتنوتيفينا بكيل فاصون، واش بار ميل ولا بار بار نوتيفيكاسيون نافيغاتور ولا بار ميل. هنا كنختاروا ديما حنا بار ميل. دونك هنا ملي كنختار الايميل كان اونجستر اوتوماتيكمون. ملي كنختاروا كيت اونجسترا. دونك هنا كنرجعوا لا بوîte de réception ديالنا. فوالا هنا غادي نافيشي لكم مون تليفون باش نقدروا en même temps تشوفوا هاد لو تيست اللي غنقدر ندير. فوالا هنا عندي البواط الثانيه ديالي. انا غادي نحاول من هنا من هاد الايميل هذا غادي نحاول نصيفط ان ايميل. فوالا نديرو اوبجي ديالو تيست. فوالا بونجور. فوالا كنصيفط هاد الايميل ديال هذا. دونك كتسنى واحد لا بيريود دو طون بلا ما يوصل لهاد لا بواط هادي. انا ملي كيوصلنا هاد الايميل كنحاولوا نقراوه. اون فوا كنقراوه هاد الميل هذا وغادي نجيو لهنا غنأكتواليزيو هنا. فوالا هنا عندنا ديجا واحد نوتيفيكاسيون جايه من عند لابليكاسيون ستريك. هو الايميل ديال لابليكاسيون ستريك. هنا وصلنا. هنا اش كيقول لك someone just viewed your email with subject test. دونك هنا كيقول لك ودي بان الميل اللي صيفطتي اللي كان لوبجي ديالو تيست راه ديجا تقرا من عند شي حد. دونك هنا كيعطينا واحد لاكيجي دو ريسيبسيون بان الميل ديالنا تقرا. هاد لا فونكسيوناليتي كتهم بزاف الناس اللي كيخدموا بلا سي في ديالهم كيبغيو يعرفوا واش تقرا الميل ديالهم ولا لا، اولا الناس اللي كيكونوا في الشركات كيعرفوا واش الديريكتور ديالهم قراو لي زيميل ولا لا. هنا صراحه كتفيد هاد لابليكاسيون هادي. دونك هادشي اللي عندنا بالنسبه لهاد لابليكاسيون هادي. فوالا دونك الحاجه الثانيه
اللي غادي ندوزو عليها هو كيفاش نقدروا ابليكي واحد لو فيلتر على لي زيميل ديالنا. هنا كما كتشوفوا هنا عندنا بزاف ديال لي زيميل، كاين اللي جايين من الخدمه، كاين اللي جايين من عند لي زامي، كاين اللي جايين من عند العائله. دونك هنا عندي مجموعه ديال لي زيميل مال اورغانيزي. دونك هذا لو فيلتر هذا هو اللي غيدير لي لافير، حيت انه كيمكنني نغروبي لي زيميل على حساب لا كاتيجوري ديالهم. دونك هنا اكزومبل غناخذ مثلا انا عندي اكزومبل، غناخذ هذا الايميل هذا، انا بغيت مثلا اي واحد جاني من هذا لو سيت وي ترانسفير مثلا ندير عليه ان فيلتر. دونك اول حاجه كندير هنايا كندير هنا اوبسيون، هنا كنجي كريي هنا فلتري لي ميساج سيميلار. هنا ملي كندير فلتري ميساج سيميلار هنا كيعطيني لي كريتير ديال لي زيميل اللي بغيت نشوازي. هنا كيعطيني اول حاجه كيعطيني هنايا لا سورس ديال الميل، يعني لا بيرسون اللي صيفط ليا لو سيت او بيان لا بيرسون اللي صيفط ليا الميل. هنا كيعطينا لا ديستيناسيون، يعني هنا لي كريتير كنحاول نجمع لي كريتير. هنا لوبجي ديال لي زيميل، هنا لي مون يعني لي زيميل اللي بغيت ندير عليهم هاد لو فيلتر هذاك فيهم هاد لو شون هذا كونتين لو مون. الا درت انا لي مون هنا لي زيميل كاملين اللي غيتافيش ابليكي عليهم هاد لو كريتير هذا غيكون فيهم هاد لو مون هذا. اكزومبل غيكون فيهم مثلا بونجور مثلا فوالا. اولا هنا لافيرس ديال هاد لو شون اللي قبل منه، هنا الميل اللي غيتابليكي على لو فيلتر ما يكونش فيه هاد لي مون هذا مثلا بونسوار. لي زيميل اللي فيهم بونسوار ما غيتابليكاش عليهم. اولا هنا فهاد لو شون هذا كنلعب على لا طاي ديال الميل، يا اما مثلا 20 ميغا هنا، يا اما سوبيريور ا 20 ميغا، اولا هنا انفيريور ا 20 ميغا، يا اما على حسب انا كنشوف هنا واش بغيت نلعب بالاوكتي ولا نلعب بالكيلو اكزومبل. اولا هنايا بالنسبه هنا انا لي زيميل اللي فيهم لي بيس جوان هنا كنجي كنكري لو فيلتر. من بعد هنا غادي يعطيني كيفاش يعني لاكسيون اللي بغيت ندير على هاد لي زيميل هذا، واش نقراهم، واش نارشيفيهم، واش نديرهم على نوتر دوسي. انا عندنا مجموعه ديال لي زاكسيون هذا انت كتقول له واحد كيختار على حساب الشوا اللي بغا. اولا اكزومبل هنا كنكري ليهم لوبلي يعني مثلا لوبلي صافي كنكري ان دوسي، كنكري ان دوسي ندخلوا لهاد اللي باش نشوفوها، يا اما كنختار ديجا لي دوسي اللي عندي هنايا، اولا كنعاود نكري نوفو لوبلي. دونك هنا كنختار مثلا هنا دوسي 20 الدوسي 20 اوتوماتيكمون هنا يا اما كيعطي عندي لو شوا عاوتاني هذا الدوسي بغيت نامبريكيه في ان اوتر دوسي اللي ديجا عندي ولا كنديرو بوحدو. دونك هنا الا بغيت نامبريكي كنجي كليكي امبريكي لو بلي سو، هنا كيعطيني لي دوسي اللي ديجا عندي. اكزومبل ناخذ انا اسيدي هاد ليندين، هاد لو دوسي سميتو ليندين غنامبريكي فيه هاد لو دوسي هذا. اون فوا كنكريي كنمشي كندير كريي فوالا. اون فوا كنمشي لهاد ليندين هذا هو عندي لو دوسي 20 وكيحاول يجمع فيه كاع دوك لي زيميل اللي درت انا هنايا. دونك هذه هي الطريقه باش ندير لو فيلتر. دونك كما قلت بان هذا الفيلتر هذا كيهم بزاف الناس اللي كيبغيو يغروبيو مثلا لي زيميل على حساب لابورطونس ديالهم ولا على حساب لا بيرسون ولا على حساب الشركه اللي جاو من عندهم. دونك هادشي اللي عندنا في هذا لو فيلتر هذا تري سامبل، يعني مثلا اي واحد يقدر يديرو، خاصه بالنسبه للناس اللي كيكون عندهم ان سونتين دي زيميل يقدروا يغروبيو لي زيميل ديالهم على حساب لابورطونس وعلى حساب الطريقه اللي بغاوها. دونك الحاجه الثانيه اللي غندوزو ليها كيفاش نقدروا مثلا هنا نشونجيو لابيرسو ديال لي زيميل ديالنا. بارفوا كتكون كديفي لي زيميل ديالك كيكون عندك العمليه صعيبه باش انك ديفيلي وميم طون تقرا. دونك هنا جيميل كيعطينا واحد لاستيوس اللي هو زوين صراحه ديال انك تقرا لي زيميل وميم طون كديفيليهم. هنا اون فوا كنمشيو للبارامتر فوالا كنمشيو بارامتر افونسي. هنا كنهبط لتحت كنقلب على فولي دابيرسو، هنا كان اكتيفي فوالا. كان enregistrer les paramètres ديال الجيميل ديالي. دونك اون فوا كان enregistrer اوتوماتيكمون الجيميل كيعاود يرشارجي لا باج ديالو باش يقدر يافيشي لنا لي زيكون ديال هاد لوبسيون هادي. دونك هنا كنجيو هنا دونك فوالا. هنا كما قلت كنجيو لهنا هو كيتافيشي ليا ليكون ديال هاد لوبسيون اللي ديجا زدنا حنا هنا في لا بواط ايميل ديالنا. دونك بالنسبه لهنا عندنا دو تيب ديال لافيشاج، يا اما لافيشاج فيرتيكال ça veut dire هو لافيشاج فيرتيكال يعني مثلا اون ميم طون انت كتقرا لي زيميل ديالك بالنسبه لو كونتوني كيتافيشاك لا بارتي دروات ديال ليكرون ديالك. اولا لافيشاج
l'affichage horizontal, ça veut dire le contenu qui est affiché en bas de la page. Exemple là quand choisir l'email là automatiquement qui est affiché le contenu هنايا en bas de la page. دونك هذه هي الطريقه باش نقدروا مثلا نشونجيو لابيرسو ديال لي زيميل ديالنا. صراحه هذه طريقه خاصه وسهله بالنسبه للناس اللي عندهم بزاف ديال لي زيميل كيكون عندهم صعوبه باش يقراو ميم يديفيليو لو كونتوني ديال لي زيميل ديالهم. او اخر حاجه غادي نقدروا نهضروا عليها كيفاش نقدر انولي ان ايميل مثلا ديجا صيفطو في واحد لا بيريود ديال 30 سكوند. اول حاجه هنا كنجي البارامتراج، بالنسبه لهاد لا فونكسيون هادي راه ديجا هي باغ ديفو ماكتيفيا. اي هنا الحاجه اللي تقدر دير انت هي تقدر تشونجي لا ديوري. بالنسبه لهنا يعني انيلي لونفوا، دونك هنا عندنا من 5 سكوند حتى 30 سكوند، لو ماكسيموم 30 سكوند. دونك حنا نطلعوا لو ماكسيموم ديوري اللي كاينه. دونك كنجيو كنعاودوا اونغيسترو les paramètres d'Iana, quand on enregistre les paramètres d'Iana, voilà, comme d'habitude, Gmail qui a de recharger la page dialogue. Donc là, on va rédiger un email, voilà, مثلا عبد الرحمن, voilà, quand dire la boîte l'oula, la boîte Ania, test 2, voilà, merci, exemple, voilà, quand c'est tout, voilà, هنا عندي هذا الميساج دونك هذا هو خصني نغاردي. اون فوا كتصيفط هنا كيبقى عندك مثلا لا بيريود اللي يقدر يبقى فيها هاد ليكون هذه هي 30 سكوند. دونك هنا نقدر مثلا قبل ما تسالي هاد 30 سكوند نقدر ريكوبيري الميل ديالي اون كا نسيت شي حاجه او بغيت نزيد شي حاجه او لا غلطت في لا ديستيناسيون اللي بغيت نصيفط ليها. هنا كندير انولي، ها هو هنا كي انولي لونفوا ديال الميل اوتوماتيكمون كيرجع لي الميل ديالي. ها هو لو تيست 2 ميرسي الكونتوني ديالي الكونتوني ديالو ميرسي. فوالا كنعاود دونك كنقدر نموديفي فيه ونزيد فيه الحوايج اللي بغيت. دونك الحاجه الثالثه اللي غنقدروا الاخيره اللي نهضروا عليها هو اونكا الا بغيت مثلا نصيفط ان ايميل. نستغل هذه الفرصه هذه ونزيد لكم واحد لوبسيون اللي ما كانش صراحه مقرر باش نزيدها في هذا الفيديو، ولكن غنزيدها لكم. اونكا بغيت نصيفط ان ايميل كونفيدونسيال. ان ايميل كونفيدونسيال سا فو دير ما يقرا حد. هنا كنجي لهاد ليكون هذه هي واحد القفل فيه مكانه، كندير هاد الميل هذا كندير فيه يا اما كان اوتوماتيكا كندير ان ايميل على حسب اللي بغيت انايا، يا اما كان بروغرامي ان ايميل نصيفطو في واحد لا بيريود، او لا مثلا هاد الميل هذا مثلا اون فوا يقراه شي واحد مثلا اوتوماتيكمون كيتوندوماجا، او لا اون فوا مثلا كنبغي نصيفط هاد الميل هاد الميل اللي بغى يقراه كيكون فيه ان كود سكري. بالنسبه لهاد لوبسيون ديال كود سكري صراحه نون ديسبونيبل هنا في المغرب، ما كايناش هنا في المغرب. دونك صافي دير الا بغيتي تابليكي هاد القضيه هذه ما غتلقاش في المغرب، كاين غير امريكان المهم ديك الدول العظمى. دونك هذه ما كايناش. فوالا هنا بالنسبه لهنايا ديفيني لو ديلي. هنا مثلا اغيب اكسبيريونس دون اون سيمين ولا اون جورني هنا كنديرو. فوالا هنا لاندي 20 ماي. هنا اون فوا مثلا كان اونجستري هنا فوالا ها هو دات ديكسبيراسيون دو كونتوني 20 ماي 2019، يعني نهار ماي 2019. الا بغيت نصيفط هذا الميل هذا اون فوا كنصيفطو هنا كما قلت لكم داك لوبسيون اللي قلت لكم نون ديسبونيبل في المغرب. هنا الا عييت ديال متقلب هنا في المغرب ما كايناش. دونك لا فاصون نقدر ندير موديفي فوالا كود سكري. هنا با دو كود سكري. دونك كنعاود ندير اونجستري كندير انفوايي. دونك اوتوماتيكمون اوكي غيمشي. هنا غنوريكم اكزومبل ديال لي زيميل اللي كيتافيشا مثلا كا صيفطو. ها هو فوالا نافيشي لكم التليفون ديالي. هنا ها هو هذا الميل هذا هو ليكزومبل ديال الميل هذا. اون فوا مثلا كتجي كتبغي تقرا كيقول لك اسيدي بان هذا الميل سالا في ديك لا دات اللي جا افيشيت لكم هنا. انا هذه كانت صعد لو تيست صافي 4 جور دابا. انا لو تيست اللي درت معكم قبيله درت اليوم، يعني على حسب غدا اللي هو لو 20 اوتوماتيكمون غيعطينا هذا الميساج هذا. دونك كنتمنى هذا لو كونتوني يكون عجبكم، وكنتمنى من ربي سبحانه وتعالى يتقبل الصيام ديالكم كما كنقولوا. تدخلوا لنا بلو بارطاج بسبسكرايب في لاشين ديالنا. دونك الا كان عندكم شي كومونتير ولا شي حاجه اخرى بغيتو تعرفوها على لو سيت جيميل ما تدخلوش لنا لي كومونتير ديالكم. كنتمنى من ربي سبحانه وتعالى تقبل منكم الصيام ديالكم. سعيد عبد الرحمن من قناه بغيت نعرف كيتمنى لكم رمضان كريم، كل عام وانتم بخير. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.